حكايات أمان. وديعة غالية في محرم بيك. مساء الخير يا أهل الخير، أهلا بيكم في حكاية جديدة من حكايات أمال. النهاردة حكايتنا حقيقية وصادمة، حكاية بدأت تفاصيلها في شوارع اسكندرية، وتحديداً جوه مقهى في منطقة محرم بيه. شخص دخل المقهى ومعاه طفلين زي الورد، ولد وبنت، وشوشهم بريئة وفي عيونهم نور. قعدوا طلبوا حاجتهم، وكان بيلعبهم بهدوء ويبتسم ليهم. محدش من الموجودين كان يتخيل أبداً إيه اللي بيدور في عقله، ولا إيه اللي هيحصل بعد دقايق. فجأة قام الشخص ده بمنتهى الهدوء، وتحجج للعاملين ورواد المكان بكلمة واحدة: أنا رايح الحمام، ومشي. مرت الساعات ومرجعش، استغل الحجة دي ولاذ بالفرار، واختفى تماما من المنطقة، وتارك وراه قطعتين من قلبه. الطفلين قعدوا لوحدهم في وسط زحمة المكان، الولد الصغير ماسك في الترابيزة بإيده، والبنت قاعدة بتبتسم وهي مش مستوعبة إن اللي سابها ده مش راجع. قلوب الناس اتوجعت، وصاحب المقهى الشهم اللي تولى رعايتهم وحمايتهم فورا قلب الدنيا عشان يلاقي الأب، لكن دون جدوى. وعشان الحقيقة دايما بتسيب خيط، وأثناء فحص الأطفال كانت المفاجأة: عثروا في جيب الطفلة الصغيرة على ورقة مخبأة. الورقة دي طلعت صورة لبطاقة الرقم القومي لسيدة تدعى أمل علام أحمد علام يوسف، ومحل إقامتها دير نجم بمحافظة الشرقية، ويرجح بقوة إنها والدة الطفلين. منى شدة، بصوا معايا للصورة دي، شوفوا الملامح البريئة دي، وشوفوا الوجع المستخبي ورا عيونهم. حالياً الأجهزة الأمنية بوزارة الداخلية مشكورة تباشر تحريات مكثفة وفحص لكاميرات المراقبة لتحديد هوية الأب وضبطه. وفي نفس الوقت هناك تنسيق كامل مع خط نجدة الطفل والجهات المختصة بوزارة التضامن الاجتماعي لاتخاذ كافة الإجراءات القانونية والرعائية وتوفير الأمان ليهم لحد ما نوصل لأهلهم. يا رب، يا من لا تضيع عندك الودائع، احفظ الطفلين دول واكبر كسرهم، وردهم لأمهم أو لأقاربهم سالمين، ورجع الابتسامة الحقيقية لعيونهم. الصورة دي والمعلومات دي لازم توصل لكل بيت. لو حد يعرف الأطفال يريد يتحرك فورا ويدلنا. البراءة دي ملهاش ذنب، وتستاهل إننا كلنا نقف جنبها. يا رب يصبرهم ويصبر أهلهم، ونعرف سوا باقي قصتهم على خير بإذن الله. حكايات أمل، حكاية من كل بيت جواها تفاصيل ما